اليوم 3/1/2025، كل عام وانتم بخير. يعني حبينا نطلع نحن على المهاجرين على قاسيون. هلا هي من ساحة ذي قار، مسكر الخط ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله، العالم كلها فرحانة. الله يحمي هالبلاد هي. هلا هي ساحة ذي قار، اكيد انتم اهل الشام تعرفوها. هي بياع الغاز الحمد لله فاضي. يعني رح اورجيكم كيف ساحة جبل، طريق الجبل كله مسكر، لذلك ما رح نقدر نطلع. الله يديم الافراح، عن جد ما رح نقدر نطلع. مين بيصدق انه هيك كان طريق المهاجرين، طلعت المهاجرين من ساحة ذي قار مسكرة. هيك العالم كلها عم بتحول لهون. شايفين كيف الطريق مسكر؟ هي من ساحة ذي قار، وهي الشامي، نزلت الشامي. شوفوا مسكر، مسكر الطريق. نصيحة لا حدا يطلع يوم العطل على قاسيون، لأنه ما شاء الله العالم اللي حتى نزول يعني مسكر. ما شاء الله الشام كلياتها بقاسيون اليوم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.